بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ الآن إن شاء الله. أرجو تكون الصورة واضحة، ولو في أي مشاكل حد بس يكتب إن شاء الله يعني. طيب هنتكلم إن شاء الله النهاردة على الميكانيكال فنتليتور إزاي بتشتغل كماشين، والإنتراكشن بينها وبين النيونات اللي هو هيظهر لي في صورة المود وفي صورة المعطيات اللي بعد كده هناخدها إن شاء الله اللي هي الجرافيكس. في البداية نعرف إزاي الكومبوننت بتاعت الماشين. ناخد الرسم المبسط ده في البداية. طيب الماشين لو افترضنا إن هو ده الجهاز بتاع الماشين، أو قلنا إن هو ده الجهاز. طبعا هو في مع النيو جنريشن طبعا في مايكرو بروسيسور وأشياء كتير في الجهاز من الداخل بتسهل عليه الشغل طبعا. قبل ما نتكلم عن الماشين الحالية، طبعا كان في البداية خالص، بداية الماشين كانت عبارة عن نيجاتيف بريشر فنتليتور. يعني كانت في البوليو ابيديميكس كان البيشنت بيتحط في ايرن لانج، او يعني صندوق من الحديد بيعمل نيجاتيف سكشن لللنج. وده كان طبعا يشابه الفسيولوجي زي ما قلنا كده المرة اللي فاتت، ان هو بيبدأ الموضوع بتشينج اوف فوليوم في البداية، بيفتح السيست عن طريق نيجاتيف بريشر، وبعد كده بيدخل الاير جوه اللنج. طبعا الكلام ده اوبسليتد لانه لو في لانج ديزيز طبعا مهما انا عملت سكشن من بره صعب ان افتح اللنج. فبالتالي اتجهنا للنيو جنريشنز اللي هي بوزيتيف بريشر فنتليتور، اللي هي خلاص هي الستاندرد حاليا يعني. الماشين طبعا لازم تاخد سورس اكسجين وسورس اير. بيدخل طبعا داخل الماشين عن طريق بلندر. البلندر ده انا بتحكم فيه بس في صورة انه بيديني الكونسنتريشن المطلوب من ال O2. يعني انا عايز كمية مثلا اكسجين 21%، خلاص انا هاخد اير فقط. عايز اكتر باخد من الاكسجين. طبعا هي الميكانيكال فنتليتور دي كلوزد سيركويت زي ما احنا شايفين كده. انا ببدا بهوست سيستم. الهوست سيستم اللي هي الخراطيم يعني، او الوصلات بتاعت الميكانيكال فنتليتور، دي عباره عن كلوز سيستم بيبدا من الفنتليتور وبينتهي برضه نفس الكلام في الفنتليتور. ولكن يعني ده المفروض يبقى الكونسيبت اللي عندي. بيبقى فيه في المنتصف طبعا بعض الاشياء متصله بالوصلات اللي هي زي الهيوميديفاير، وده علشان الهيوميديفيكيشن اوف الجاز اللي داخل للوصلات، يحافظ يديلي humidity ويحافظ لي على التمبريتشر. من الناحية التانية برضو بيكون ده طبعا ده بالنسبة للتروليمب بيدخل فيه الهواء، بيعدي على الهيوميديفاير. الهيوميديفاير ده بيعمل لي كونديشننج للجاز من ناحية الهيوميديفيكيشن والتمبريتشر. من الناحية التانية ده الاكسبيريشن، ده اللي هو بيبقى خلاص كمية الهواء بعد ما طلع من أو الجاز طلع من الماشين، يرجع للماشين مرة تانية. طبعا في المنتصف او قبل ما يدخل داخل الماشين، في هنا يكون في فالف. طبعا الفالف ده هنرسم له تسهيل هيكون بره. وظيفة الفالف ده ان هو يتحكم لي في الهواء دخوله وخروجه يعني. وهنا البيشنت او في حالتنا طبعا النيونيت متوصل على الهوست سيستم. الهوست سيستم برضه بيبقى بيتضاف عليه احيانا بعض الاشياء التانية زي مثلا كابس. الكاب دي وظيفتها ان لو في مثلا حصل كوندنسيشن من الووتر في السيركويت تنزل لي في الكبسول. برضه احيانا في بعض الماشينز او الوصلات بيكون فيها واحده، واحيانا ما يكون في اتنين، احيانا ما يكونش فيه خالص ويكون فيه سلك تسخين من الداخل.
طيب كده فهمنا الكونسيبت بتاع يعني او شكل الماشين مبدئيا، عشان ما احسش ان المواصلات بس عددها ضخمه او كبير. ناخد شكل بس يعني اوضح شويه للوصلات. لو قلنا ان دي هي الميكانيكال فنتليتور، او ده الجهاز يعني بتاعي ده. هيمثل هنا الاير، وده الاكسجين. بيدخل على بلندر، البلندر ده بيتحكم لي، انا بتحكم فيه سواء من الميكانيكال او عن طريق السكرين، جرافيك سكرين المرسومه. بتحكم فيه في كميه الاكسجين اللي داخل. الاكسجين اللي داخل او النسبه بتاعته بنسميها الفراكشن اوف انسبايرد اوكسجين. وده اللي بيديني اول بارامتر في الميكانيكال فنتليتور اللي هو الاف اي او 2، فراكشن اوف انسبايرد اوكسجين. الفراكشن اوف انسبايرد اوكسجين ده بيبقى يعني بيعبر عنه ده الديسيملز، اللي هو بوينت. يعني لو هو بوينت 1 بوينت 2 بوينت 3، طبعا مفيش اقل من بوينت 21 اللي هي اكسجين 21%. بعض الماشين بتكتبه عادي اللي هو الاكسجين بيرسنت، واتحكم فيه طبعا مباشره ب 21% بيرسنت الى طبعا اب تو 100%. الماشين دي طبعا هي احنا اتفقنا ان دي بوزيتيف بريشر فنتليشن، فبتبدا الانسبيريشن عن طريق انها تدي بوزيتيف بريشر. البريشر ده بيمشي داخل هو السيستم اللي هو زي ما اتفقنا اللي هو الوصلات، دايما بتبقى متجهه ناحيه. لو زي ما اتفقنا المره اللي فاتت انه الضغط بيتحرك في الاتجاه، او من الضغط الاعلى اللي هو من داخل الماشين الى الضغط الاقل. زي ما احنا شايفين لو قلنا دي الانتراكيال تيوب في النيونيت، الوصلات بتبقى اوسع منها، فالمفروض ان البريشر او البريشر ده بيديني فلو. برضو زي ما اتفقنا المحاضره اللي فاتت، بيبدا بتشينج في البريشر بيعمل لي تشينج في الفلو. التشينج في الفلو ده الهواء طبعا بيتحرك according to pressure gradient. الوصلات اوسع من الانتراكيال تيوب، فبالتالي بتكمل مباشره الى لغايه ما توصل للميكانيكال فنتيليشن مره تانية في الاكسبيريشن او الاكسبيراتور ليمب. كده الماشين بتدي بريشر، البريشر ده دايما بيتحرك في الوساط. طيب امتى يجبر الهواء ده يدخل عند في الانتراكيال تيوب ويدخل لللنج بتاعت البيشنت؟ لو انا عندي هنا زي ما قلنا هنا في فالف، الفالف ده لو هو كلوزد، لو انا قفلته، اذا البريشر اللي هيبقى في الوصلات اعلى بكثير من البريشر اللي هو الوصله او الانتراكيال تيوب اللي واصله للنيونيت. فبالتالي اللي بيحصل طبعا انه لو انا عملت كلوجر للصمام، هو الصمام طبعا هو بيلت ان داخل الماشين، لو قفلت الفالف ده اللي بيحصل انه طبعا الهواء ما فيش طريق تاني غير انه يدخل جوه اللنج بتاعت النيونيت. طيب البريشر ده الماشين بتقيسه، بيبقى اعلى بريشر بتقيسه باعلى بريشر وصل للوصلات. فاعلى بريشر بالنسبه لنا بنسميه طبعا بنكتب طبعا كلمه بريشر في البدايه. البريشر ده دخوله جوه اللنج ده انسبيريشن، فبنسميه انسبيراتوري بريشر. الماشين في العاده بتقيس البيك بتاعته اللي هو اعلى بريشر اثناء دخوله للنيونيت، فبنسميه بيك انسبيراتوري بريشر. طيب اللي بيطلع الهواء طبعا من داخل اللنج بتاعت اليونيت ان الفالف ده بيفتح، فالفالف ده لما بيفتح البريشر هنا بيقل، فبالتالي البريشر جوه اللنج يعتبر اعلى، فبيحصل انه الاير يرجع مره ثانيه للوصلات لو الفالف ده مفتوح. طيب الا الفالف مفتوح خلاص هيرجع الهواء مره ثانيه للوصله ومنه للميكانيكال فنتليتور. طيب الفتره اللي بيقفل فيها الصمام زي ما اتفقنا، الفترة دي عبارة عن انسبيريشن فعليا، يعني لما يقفل الصمام ده بندخل كمية هواء داخل اللنج. فالفترة دي بنسميها أو التايم ده بنسميه تايم اوف انسبيريشن أو انسبيراتوري تايم. الفترة اللي بيفتح فيها الصمام، أول ما يفتح الصمام بيديني تايم اوف اكسبيريشن. إذا التايم اوف انسبيريشن واكسبيريشن ده بيتحكم في فتح وغلق الصمام في خلال ملي سكند. طيب
الفتح وقفل الصمام ده بيديني 1 سايكل، يعني بيديني سايكل انسبيريشن وسايكل اكسبيريشن. كميه السايكلز دي في ال 1 مينت دي عباره عن الفريكونسي بتاعت غلق وفتح الصمام، اللي هي تعبر عن الريسبيراتوري ريت، فبنسميها الفريكونسي او الريسبيراتوري ريت. يبقى اذا معدل فتح وغلق الصمام في الدقيقه الواحده ده بيديني الفريكونسي. طيب اللي بيتحكم في تايم الاسبيريشن والاكسبيريشن هو فتح وغلق الصمام. لو انا فتحت الصمام طبعا زي ما اتفقنا ان لما بركب انتراكيال تيوب في النيونيت فانا محتاج بريشر في اخر الاكسبيريشن. لو انا حاطط انتراكيال تيوب فانا ضيعت الميكانيزم اللي اتفقنا عليها قبل كده اللي هي بارشل جلوتيك كلوجر، وبالتالي لو انا فتحت الصمام الى النهايه كده كل الهواء اللي هيطلع من اللنج يحصل لي كومبليت، او يبدا البيشنت يدخل في اللنج كولابس. فبالتالي انا كده عايز احافظ على بريشر تاني جوه اللنج في اخر اكسبيريشن، فبنسميه اند اكسبيراتيف بريشر، عن طريق ان الصمام ده بيبقى بارشلي اوبن، بحيث ان هو يعني يحاول يمنع بعض البريشر انه يوصل للماشين، ويحافظ لي على شويه بريشر داخل اللنج في اخر الاكسبيريشن، فده بنسميه اند اكسبيراتوري بريشر. الاند اكسبيراتوري بريشر طبعا في الاخر اكسبيريشن بيكون بوزيتيف، فبنسميه بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر اللي هو البي. كده ببساطه دي الماشين بتشتغل بالشكل ده. انا عندي فراكشن اوف انسبيرد اوكسجين، طبعا ده اسهل حاجه في البارامتر. البي اي بي اللي هو بيك انسبيراتوري بريشر، تايم اوف انسبيريشن اللي هو وقت دخول البيك انسبيراتوري بريشر، والتايم اوف اكسبيريشن معدل غلق وفتح الصمام ده هو اللي بيديني الريسبيراتوري ريت. البريشر اللي بيكون في اخر السايكل او في اخر الاكسبيريشن هو البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. طيب هل في other parameters ممكن يعني تبقى considered في الميكانيكال فنتيليشن؟ ايوه في بعض البارامتر زي الرايس تايم والتريجرنج، وهنتكلم عليهم بالتفصيل دلوقتي ان شاء الله. ناخد اللي هو الرايس تايم. احنا اتفقنا انه البريشر ده بيدخل في اثناء الانسبيريشن، فبنسميه البيك انسبيراتوري بريشر. طيب البيك انسبيراتوري بريشر ده بيكون، ولنفرض ان هو احنا في اخر السايكل في اخر الاكسبيريشن يكون عندي البيك البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر وليكن مقدار مثلا 5 مثلا. يبقى كده في اخر الاكسبيريشن دايما بيكون عندي في بريشر جوه اللنج برقم ما على حسب كل ديزيز، وعندي في نفس الوقت بيبدا البريشر في اثناء الانسبيريشن من البيب الى لغايه ما يوصل للبيك، وبعد كده بينزل في اثناء الاكسبيريشن يرجع لنقطه الصفر اللي هي الخمسه بتاعت البي، فبيديني البي اي بي. طيب معدل وصول البريشر بيكون من 5 بيبدا يزيد 6 7 8 9 لغايه ما يوصل مثلا وليكن رقم مثلا 20. المعدل ده هو معدل زياده البريشر اثناء السايكل اللي هو بنسميه الرايس تايم. يعني نفترض ان انا عندي التايم اوف انسبيريشن مثلا 4 من 10 سكند، لو انا خليت الرايس تايم اللي هو الوقت اللي انا بحتاجه عشان اوصل للبيك، الوقت اللي انا محتاجه عشان اوصل للبيك انسبيراتوري بريشر هو ده بنسميه الرايز تايم، يعني ارتفاع البريشر. لو انا خليته مثلا 1 من 10 هلاحظ ان البريشر بيبدا من 5 الى 20 مثلا في ربع السايكل، يعني السايكل 4 من 10 الرايز تايم بتاعي 1 من 10. طيب نفترض ان خليته 2 من 10، يبقى كده الرايز تايم هيوصل او ارتفاع الضغط هيوصل البي اي بي هيوصل في نص السايكل، يعني كده 50% من السايكل. السايكل 50% منها انا ما وصلتش لسه للبيك اكسبيراتوري البيك انسبيراتوري بريشر. لو انا خليته 4 من 10 فانا كده فعليا انا بوصل للانسبيريشن البيك انسبيراتوري بريشر في اخر السايكل. فانا لو عملت كده معنى كده ان البيشنت 3 من 10 ثانيه او معظم الوقت 4 من 10 ثانيه هو فعلا ما وصلش للبريشر اللي انا محتاجه. اذا الرايس تايم ده مهمته انه
يحقق لي البريشر اثناء السايكل، فلازم اخلي بالي منه. لو هو الماشين بتدهوني كرقم، في بعض الماشينز بتبقى هي متحكمه فيه، بتبقى بتسميه اوتو رايس. طبعا ده افضل شويه او مور فيسيولوجيك. طبعا ما ينفعش اخلي الرايس تايم زيرو، لان ده عكس الفسيولوجي. فجاه بيكون البريشر 5 يوصل ل 20 مره واحده مثلا، ده ممكن يحصل انجري الاير واي ورابشر لللنج. ده واحد من البارامترز. البارامتر الثانيه طبعا اللي هي ممكن برضو نعمل لها اعتبار، اللي هي الاكسبيراتوري او الاند اوف اكسبيريشن. يعني ازاي الماشين، بعد كده هنتكلم عليها في المود، الاند اوف اكسبيريشن بيحصل ازاي. طبعا ده هنأجلها شويه، لان دي برضو مهمه وليها برسنتج بشكل معين، فهنتكلم عليها بعد كده في المودز او الجرافيكس ان شاء الله. في اللي هو بعد كده اثناء المودز المفروض نفهم حاجه اسمها تريجر، هنتكلم عليها برضو لما نيجي نتكلم عن المودز. فكده احنا خلاص فهمنا البارامترز. وطبعا المفروض نعلق على كل بارامتر ان شاء الله في المرات القادمه ان شاء الله. هنعلق على كل بارامتر وظيفته على حسب الديزيز. بس انا خلي بالي ان في الفراكشن اوف ترانسفيرد اوكسجين طبعا معايا من 21% او هنا برسنتج الى 100%. مشكلته طبعا هو اسهل بارامتر بيتحسب، لكن انا مش مطلوب يعني ما ينفعش اسيب الطفل على 100% اكسجين. حتى لو انا محتاج ممكن اخليه 98 او 95 لو في بعض سيرتن ديزيز، لان لو اديت له 100% اكسجين بيديني ابزوربشن اتريكتيز. برضه اخلي بالي من البيك انسبيراتوري بريشر، لما اتكلمنا المره اللي فاتت لو هو عالي عن اللازم ممكن يحصل لي بارو تروما ورابشر. ولو التايم انسبيريشن برضه ضئيل، ده بيقلل لي الفينوس ريتيرن. نفس الفكره برضه في البوزيتيف اندكس فيرتي بريشر، لو عالي بيقلل الفينوس ريتيرن وممكن يعمل لي سي او 2 ريتنشن. طيب خلاص نبدا في المود مباشره. احنا كده اخدنا الرايس تايم وعرفنا برضو ال يعني وظيفته، لانه برضو في بعض الماشينز بتبقى يعني هي احنا اللي بنتحكم فيه مش الماشين، فلازم نظبط. طيب نبدا في الفنتليتور مود. الفنتليتور مود يعني عباره عن كومبينيشن اوف بارامتر الماشين بتديها، وبالتالي انا يعني من خلالها بقدر اتحكم في يعني الميكانيكال بريث اللي انا بيدخل للنيونت. احنا هنرسم رسم طبعا بياني مبسط عن المود، او بيوضح لي السايكل بتاعت الانسبيريشن. ناخد السايكل ونفرض ان هي دي الانسبيراتوري سايكل، بغض النظر عن شكل المود او كده. احنا بس هنشرح في البدايه بس شكل السايكل. السايكل دي ليها، احنا قلنا طبعا بتبدا في الغالب من البيب. البيب ده بيكون above زيرو. طبعا المفروض زي ما اتفقنا بنوصل الطفل على تقريبا يعني معظم النونيت بنكون اقل شيء 5. انا عندي هنا initiation of inspiration، يعني هنا بدايه الانسبيريشن. ولنفرض ان انا بالرايس تايم مثلا كان رقم معين، فهنا بيبدا البيك انسبيريشن. لو انا كده الرايس تايم بتاعي كده وصلت للبي اي بي، وبعد كده بيستمر فتره هولدد اثناء الانسبيريشن. البي اي بي ده بعد ما اوصل له ده بنسميه البلاتو بريشر، مش مهم دلوقتي. بعد كده بينزل مره تانية، يبدا هنا اكسبيريشن. اذا انا عندي اكتر من نقطه. عندي بدايه الانسبيريشن، بدايه او نهايه يعني بدايه الاكسبيريشن، وعندي البيك بريشر اللي بوصل له، وبالتالي طبعا البيك بريشر ده بينعكس لي انه بيدي لي فوليوم. طيب الفنتليتور مودز بتعمل كومباينيشن من البارامتر دي. اول مود طبعا كان يعني اتعمل، هو كان عباره عن الميكانيكال فنتليتور دي، هي بتتحكم في كل النقاط دي، فكان اسمه مانداتوري مود او كنترول مود. يعني الماشين بتتحكم في كل البارامتر دي. الماشين طبعا بتتحكم في بدايه الانسبيريشن والبيك انسبيراتوري بريشر ونهايه التنفس او بدايه الاكسبيريشن يعني. فبالتالي دايما بيطلع لي الشكل اللي هو حوالي سكوير شيب، لان الماشين هي اللي بتعمل كنترول على كل الانفاس. فلما اشوف الاقي هو نفس الشكل كل مره سكوير شيب. طيب مين بيتحكم في الريت؟ برضه نفس الفكره، هي الماشين. فهي بتدي لي مانداتوري ريت.
النيونيت لا يقدر ياخد يعني ما يقدرش ياخد اقل من كده، ولا حتى برضه بيقدر ياخد اكتر من الموضوع من العدد الريتس اللي ندوه. طيب ناخد بس رسم كده اسهل للموضوع. في البدايه كان الموضوع يعني زي ما احنا شايفين المانداتوري مود ده بيديني عدد انفاس متناسق في كل مره. الماشين بتبدا بتوصل للبيك معين، بتبدا برضه بتنهي الانسبيريشن، وهكذا في كل نفس. طيب نفترض ان اليونيت حب يتنفس. في البدايه كان في اول بدايه الماشين كان اسمه الكنترول مود ده، يعني ما كانش فيه افيلابيلتي ان اليونيت يبدا ياخد اي حاجه. هي الماشين بتبدا وتنهي النفس. تم عليها التعديل ان هو الماشين بتبدا النفس وبتاخده، وتيجي هنا في الفتره دي بتبقى الماشين يعني سايبه الوصلات ان اليونيت يقدر ياخد تنفس فيها يعني. فممكن نلاقي اليونيت بيبدا يحاول يعمل زي انسبيريشن بين الانفاس بتاعت المانداتوري بريثنج يعني. فلما هو كده سمح للطفل فتم تسميته بالانترميتنت مانداتوري فنتيليشن. انا عندي مانداتوري فنتيليشن انفاس في اوقات معينه، انا سايب النيونيت في المنتصف ياخد اللي هو عايزه من الانفاس، لكن بدون اعتبار اليونيت، يعني الماشين نفسها مش حاسه بيه. فالمانداتوري بريثنج ده مشكلته في انه البيشنت طبعا ممكن يكون هنا مثلا الماشين بتطلع نفس، والبيشنت برضه يعني الماشين هي بتعمل اكسبيريشن والبيشنت بيعمل انسبيريشن. فهنا هو البيشنت بياخد والماشين بتسحب منه الهواء، او العكس، البيشنت بيعمل اكسبيريشن والماشين بتديله نفس. فبالتالي هو بيطلع هواء، الماشين بتدخل هواء، فهنا طبعا ممكن يحصل لي باروتروما وربشه. في نفس الوقت كل الايفورت اللي بيعمله النيونيت ده انسبورتد، بياخد عن طريق انتراكيال تيوب وعن طريق الوصلات بدون اي مساعده. طبعا ده بيعمل لي اسynchronization او اسynchron. طبعا الاسynchron دي بتخلي البيشنت يفايت، هو البيشنت مش متوافق مع الماشين. الماشين هي اللي بتبدا كل الانفاس، وبالتالي البيشنت بيستمر بيحصل له فايتنج باستمرار، وطبعا لايبل للباروتروما. وكان في بدايه المود ده بيعملوا بروفلاكتيك شيست تيوب انسيرشن بايلاترالي، علشان كده كده معظم ال 80% من البيشنت كان بيحصل لهم نيموثوركس بسبب الاسينكروني والباروتروما، او يعمل لهم كومبليت سيديشن لغايه ما النيونيت يتفصل. ومع الكومبليت سيديشن كان يعمل لهم بايلاترال شيست تيوب انسيرشن. طبعا ده بيخلى الناس تفكر في موضوع ازاي انا اخلي الماشين تحس بالنيونيت علشان تعمل سينكرونايزيشن. فبدات هنا قصه التريجر. التريجر ده عباره عن، يعني اظن ان معظمكم فاهمين قصه التريجر، ولكن اهميته يعني في ان انا افهم الابلكيشن بتاعه. التريجر ببساطه ازاي الماشين تحس باليونت. احنا اتفقنا لما اخذنا في البدايه ان انا عندي هنا ادي دي الماشين. لو انا في مانداتوري بريثنج، خلاص الماشين بتبدا هي ميكانيكال، بتديني انسبيريشن واكسبيريشن دايما ثابت بريت ثابت بدون ما تحس باي حاجه. اذا كده لو الميكانيكال بريس شغاله دايما، والنيونيت هنا بيحاول ياخد نفس بدون ما يعني بدون ما الماشين بتحس بيه. طيب جت هنا وظيفه التريجر ده حاولوا باكتر من طريقه. طبعا بداوا في البدايه بانه يحسوا ازاي الطفل امتى هيبدا انسبيريشن علشان انا ابدا اعمل سينكرونايزيشن مع الطفل. طيب ازاي نبدا نعمل سينكرونايزيشن؟ لو افترضنا ان ده البيشنت، في البدايه كان الموضوع ميكانيكال شويه، بنحطه مثلا سكين برو. كان برو بيتحط على سكين
البيشنت لو اخذ نفس يعني ارتفع الشيست او ارتفع الابدومين، طبعا هو كان على الابدومين لان البيشنت ابدومينال بريثنج، يبدا يحس بالنيونيت، فبالتالي يتوافق معاه. طبعا الموضوع ده فيه فالز كتير. لو الطفل اتحرك، لو انا حركت البروب، الماشين يعني بتفكر ان هو الطفل اخذ نفس، وبتساعده وهو اصلا ما حصلش، يعني ما اخذش فعلا تنفس. طبعا لقوا الموضوع ده يعني unreliable، بداوا يدوروا مايكرو بروسيسور تتحط عند الاندوتراكيال تيوب في النيونيت، او تبقى بيلت ان داخل الماشين في الاكسبيريشن عشان تحس بالنيونيت هو اخذ نفس ولا لا، او طبعا في الادلت نفس الفكره. سموهم طبعا دي سنسورز. السنسورز دي بتحس بشيء معين من البارامترز او من الاشياء اللي اخذناها في التنفس، بتحس بيها، وبالتالي بتحاول تتوافق مع النيونيت. يا اما تبقى بيلت ان بالداخل، وطبعا ده مش محبذ في النيونيت لان النيونيت صعب انه يعمل اي تشينج في الوصلات علشان الماشين تحس بيه. لكن لو انا حطيته جنب التيوب سهل طبعا ان انا احس، بالذات في النيونيت اللي هم اقل من كيلو او اقل من كيلو ونص. سهل ان احط سنسور عند التيوب، فبالتالي اي حركه او اي تشينج يعمله النيونيت على الريسبيراتوري سايكل اقدر احس بيه. طيب نرجع لموضوع التريجرنج. التريجر طبعا زي ما قلنا في البدايه كان عن طريق ميكانيكال يعني، او بروب بيتحط على السكين، وفي كان اذر برضه مانوفرز. بعد كده دوروا شافوا ان هو زي ما اتفقنا ان الريسبيراتوري سايكل دي عباره عن فيها بريشر، وفي عندي فوليوم. الفوليوم ده بيتحرك فبيديني فلو. فبدأ تطوير بعض السنسورز عند الانتراكيال تيوب في النيونيت تبدأ تحس لي بقصة البريشر. بمعنى انه لو النيونيت، نفترض دي الانتراكيال تيوب، انا عندي هنا النيونيت، لو النيونيت ده اخذ نفس، اللي هيحصل في الوصلات اللي متوصل بيها النيونيت انه الضغط داخل الوصلات ده هيتغير. هيحصل تشينج في البريشر لما الطفل يسحب هواء من داخل الوصلات. هو الطفل عمل نيجاتيف بريشر، فبالتالي سحب كمية هواء، فبالتالي الضغط داخل الوصلات اللي هو معدي على السنسور اتغير بمقدار معين، ولنفرض المقدار ده بمقدار مثلا 1. فتغير الضغط ده هيعمل لي ايه؟ هيخلي الماشين تفهم انه في النيونيت ده اخذ نفس، فبالتالي ده اسمه بريشر سنسور. طيب البريشر سنسور مشكلته ان هو فيه ديلي شويه، يعني على بال ما النيونيت يبدا يسحب النفس والضغط يقل في الوصلات، ده بيعمل لي شويه تاخر. طوروا طبعا سنسور تاني يحس لي بس في حركه الهواء داخل السنسور. يعني لو انا عندي سنسور هنا ومتوصل عليه انتراكيال تيوب، مجرد بس ما ان النيونيت يسحب هواء، تحرك بس الهواء ده داخل التيوب، ده بيخلي الماشين تفهم انه دخل هواء داخل ايه، اللنج، فبالتالي تعمل سينكرونايزيشن، وبالتالي ده اسمه فلو سنسور. طبعا الفلو سنسور اسرع لان هو مجرد تغير في الهواء، فبالتالي تغير الهواء او تغير تدفق الهواء اللي هو تغير في الفلو، ده بيعمل لي تريجرنج للماشين اللي هي بتفهم انه اليونت اخذ نفس، فبالتالي بتحاول تتوافق معاه بشكل ما زي ما هنشوف في المود بعد كده. طيب الفلو سنسور طبعا هو دلوقتي اصبح ستاندرد. لو انا حطيته عند التيوب بنسميه النيونيتال فلو سنسور او بروكسيمال فلو سنسور، طبعا ده بيستخدم في النيونيت فبيسموه نيونيتال فلو سنسور. لو هو بيلت ان في الماشين فخلاص ده هو اسمه الفلو سنسور البيلت ان او الاكسبيراتوري فلو سنسور مع الاكسبيراتوري فالف. طيب في اذر مودز طبعا هو زي النافا اللي هي نيورال ادجستد فنتيلاتوري اسيست. طبعا ده مش متوفر واكسبنسيف. بيكون عباره عن بروب داخل الاسوفيجاس بيحس بالالكتريكال امبلس على الفريريك نيرف، فبالتالي لو الطفل بس مجرد ان هو اخذ في امبلس من البرين نزل الفريريك نيرف بيحس بيها السنسور ده، فبالتالي بيبقى طبعا كومبليت سينكرونايزيشن مع النيونيت، ان هو قبل ما يبدا كونتراكشن اوف دايفرام بيحصل توافق في الانسبيريشن او مع الماشين. طيب اتفقنا المانداتوري بريس. طبعا هنا النيونيت عرضه طبعا للباروتروما، عرضه للاسينكرون عموما بمشاكلها، ان هي بتزود الورك بريثنج، بتعمل لي باروتروما ونيموثوركس. طبعا الموربيديتي بتاعتها عاليه جدا.
بدأنا بعد كده نشوف نحاول نعمل سينكرونايزيشن مع الماشين. يعني الانترميتنت مانداتوري مود او انترميتنت مانداتوري فنتيليشن انا بحاول اعمل له سينكرونايزيشن، فبالتالي هيبقى اسم المود ده synchronized intermittent mandatory ventilation اللي هو SIMV المشهور. طيب المود ده بيعتمد على ايه؟ انا عندي برضو عدد انفاس خلاص انا محدده، مثلا مدي ريت معين بمقدار مثلا 40. تيجي الماشين تبدا تفتح السنسور بتاعها او ال يعني التريجرنج بتاعها عن طريق السنسور فيو ملي سكند قبل ما هي تدي المانداتوري بريثنج. هو عباره عن انترميتنت مانداتوري بريثنج. تبدا تحصل، تفتح السنسور بتاعها او التريجرنج قبل البريثنج بشويه الى ما بعد البريثنج او بدايه الانسبيريشن. يعني هي الماشين في المانداتوري زي ما اتفقنا نفس الكلام في الانترميتنت مانداتوري فنتيليشن، هي بتبدا الانسبيريشن في العاده، لكن السنسور شغال في الفتره دي اللي هي التايم ويندو دي. نفس الكلام هنا برضه. وظيفه التايم ويندو هنا ان لو اليونت بدا ياخد نفس، سحب نفس في التيوب، عمل تريجرنج، والتريجرنج بيظهر لي احيانا طبعا على الرسم ده لو افترضنا ده البريشر كيرف يعني اللي بنشوفه، احيانا بيعمل لي نيجاتيف ديفليكشن تحت كده، يعني بيسحب هواء فبيخلي البيب وكانه قل عن تحت البيز لاين. فلما هو ياخد نفس كده في الفتره دي الماشين او يتحرك الفلو طبعا، الماشين بتحس ان هو اخذ نفس، فبالتالي بتحاول تعمل سينكرونايزيشن مع المانداتوري سايكل اللي هي بتديها، فبالتالي بتتوافق مع تبدا تديني نفس السايكل اللي هي كانت هتديها بس متوافقه مع اليونت. نفس الفكره لو اليونت اخذ هنا هي بتقدم السايكل وبتديها له نفس الشكل بس بدري شويه. وفي بعدها ريفراكتوري بيريود اليونت ما يقدرش ياخد فيها. طبعا دي بتحميني من الاوتو تريجرنج، وبتحمي النيونيت انه ياخد نفس فوق النفس ويحصل له نيموثوركس. لكن الفاسس بتاعتها او مشاكلها في الاس اي ام في ان انا برضو ما زلت في فتره بين التايم ويندو ده والتايم ويندو ده. لو قلنا ده التايم ويندو هنا مثلا، وهنا في تايم ويندو، في الفتره في المنطقه دي النيونيت عرضه للاسينكروني. لو هنا في المرحله دي هو النيونيت لو اخذ اي نفس فالماشين مش هتعمل سبورت، لو هو بيطلع نفس برضه الماشين مش هتعمل سبورت، لو حب يطلع نفس هنا في الريفراكتوري بيريود برضه ما فيش اي سبورت والماشين هتكمل الاكسبيريشن عادي، برضه ده هتعمل لي اسينكرون. فاتجهوا المود تاني، قالوا لا احنا كده نعمل كنترول مود عادي خالص، فبنسميه كنترول مود او مانداتري مود. ده ساعتها لما اليونيت يكون ابنك المود ده هيبقى شغال زيه زي الاي ام في او انترميتنت مانداتري فنتيليشن او الكنترول فنتيليشن، ده خلاص في معدل انفاس شغال. لكن انا لو اليونيت بياخد انسبيريشن او بياخد نفس، فانا ساعتها هعمل له اسيست. ازاي؟ اليونيت بس يقول انا هبدا نفس فبدي له ايه؟ نفس السايكل اللي انا حاطط لها البارامتر بنفس البي اي بي بنفس التايم اوف انسبيريشن، وبالتالي بعد التايم انسبيريشن ما يخلص الماشين برضو بتعمل اند اوف اكسبيريشن. اذا الفرق بس بينه وبين الاي ام في في التريجرنج، النيونيت هياخد في الاي ام في نفس البارامتر، وفي الاسيستد نفس البارامتر، وفي الكنترول نفس البارامتر، لكن يفرق في الاسيستد ان هو النيونيت هو اللي هيبدا التريجر، وفي كل نفس النيونيت هيحاول ياخد تريجر تبدا الماشين تديله. يعني لو اخذ تريجر هنا هتبدا تديني نفس وتعمل شويه ديلي للنفس اللي بعده تشوف هياخد مره ثانيه ولا لا. طيب نفترض ان انا كنت ظابط الاي سي الاسيستد كنترول مود يعني على ريت مثلا 30. لو البيشنت ابنك او بياخد اقل من 30 فهو الريت شغال 30. لو اخذ اكتر فكل اي نفس هياخده هيبقى اسيستد بالماشين. والاسيست هنا مش معناه انه مش زي السبورت اللي هتكلم عليه بعد شويه، لا هو هيديني نفس مماثل تماما للبارامتر بتاعت الماشين بنفس البي اي بي بنفس التايم انسبيريشن. طيب هو الواضح انه وكأن المود ده مثالي، يعني هو كل ما اليونيت ياخد بيديني اوبتيمال بارامتر. طيب مشكلته فين؟ مشكلته لو انا مش ظابط التايم اوف انسبيريشن، يعني مثلا اديت تايم اوف انسبيريشن اطول من اللازم، مثلا نفترض
ان التايم اسبيريشن ده طويل. اليونيت عايز يطلع نفس هنا مثلا، خلاص هو اللنج اتملت وعايز يعمل اكسبيريشن، لا انا الانسبيريشن بيبقى مكمل معاه. طبعا ده بيعمل لي اسينكروني. في نفس الوقت لما انا بدي اوبتيمال بارامتر، دايما بديله بي اي بي وبرقم ثابت كل مره، ده بيديني ممكن يعمل لي داخل اليونيت في اوفر فنتيليشن، فبالتالي بيعمل لي سي او 2 ووش، وده بيقلل لي الفينوس ريتيرن للبرين، فده برضه من المشاكل بتاعته. لكن مشكلته طبعا الكبرى في التايم انسبيريشن. التايم انسبيريشن لو مش مظبوط هيحصل منه مشاكل. لو هو طويل هيعمل لي اسينكروني، بالذات لو في انكريز ريسبيراتوري ريت، يعني لو الطفل ده بياخد ريسبيراتوري ريت مثلا 80 او 90، فما فيش وقت. تايم انسبيريشن لو طويل ما فيش وقت يعني يبقى موجود الاكسبيريشن. في بعض الماشين بتعمل اوتو اند اوف اكسبيريشن، فبالتالي بتسهل عليا القصه دي بتاعت الاي سي، انه اتفادى موضوع التايم اوف اكسبيريشن، لكن يظل ان انا بدي بارامتر دايما بارامتر اوبتيمال، او ممكن تبقى تعمل لي هايبر فنتيليشن. طيب ليجو برضو ان دي في مشاكل في التايم انسبيريشن. في نفس الوقت هنا كده انا بعمل يعني كومبليت كنترول على على السايكل ما عدا بس في التريجرنج، فده ممكن يخلي لي اليونيت يعني ما يعملش تدريب لليونيت ان هو يتفصل، بحيث ان انا مريح كل الريسبيراتوري ماسل، بس هو كل الفكره بيعمل تريجرنج وبيكمل ريسبيراتوري سايكل. فممكن ده يؤدي لي ان البيشنت يحصل له ماسل ويكنس، وان كان ده مش صحيح هنشرحه بعد شويه. فبداوا يعملوا يدخلوا مود تاني اسمه البريشر سبورت. البريشر سبورت عباره عن ايه؟ هو في البدايه البريشر سبورت ده ينفع يبقى سنجل مود، ولكن هو اول ما بدا ككومبينيشن مع الاس اي ام بي، بيجي اسمه اس اي ام في ويز بريشر سبورت. طيب الاس اي ام في ويز بريشر سبورت عباره عن ايه؟ عباره عن اس اي ام في عادي خالص، برضه في تايم ويندو، في ريفراكتور بيريد بعد التايم ويندو، ولو حصل برضه ان اليونيت اخذ نفس هنا في البدايه يعني بدري شويه عن السايكل، اديله سايكل كامله، وهيأخر السايكل اللي بعدها شويه عشان ما يحصلش يعني ما يحصلش انسبيريشن في انسبيريشن. لكن لو اليونيت جاء اخذ بين تو سايكلز، هنا هيديله ايه؟ لو اليونيت لو الايفورت بتاعه اداله بريشر المقدار ده اجينست تيوب اجينست الريزيستنس بتاعت الوصلات، تيجي الماشين تساعده ببريشر سبورت، فتزود لي التايدال فوليوم بتاعه، هتديله بريشر شويه فتزود لي التايدال فوليوم، فبالتالي هلاقي نفس اليونيت اتحسن. طبعا انا كده قللت الورك بريثنج اللي بيبذله اليونيت، وعلى مقدار البريشر سبورت بيديني تايدال فوليوم. ممكن لو انا مدي طبعا فكره السبورت هنا ان انا بديله سبورت اقل في العاده من البي اي بي اللي بديهوله، يعني انا بوصل البي اقل بحيث ان انا النفس بتاع اليونيت ده وكاني بعمل تريننج بين المانداتوري بريثنج، ان انا اساعده في نفس الوقت. المانداتوري بريثنج هنا لو اليونيت اخد هديله كومبليت مانداتوري بريث اللي هو بيكون بالبي اي بي والتايم ريسبيريشن اللي انا عايزه. اما في السبورت اليونيت هنا بيبدا انا بديله شويه سبورت هو اللي برضه اللي بين. فدي فكره الاس اي ام في وذ بريشر سبورت. طيب الكنترول او الترايلز اللي اتعملت على الاس اي ام في فيرسس الاي سي، لقيت ان هو ما فيش فرق بينهم. اما طبعا زي ما اتفقنا الانترميتنت مانداتوري فنتيليشن مود ده خلاص مود اوبسوليتد ما ينفعش. لكن هل هو ممكن يحصل معايا؟ يعني ممكن الاقي معايا ماشين فيها انترميتنت مانداتوري مود اوف فنتيليشن، هيحصل لو انا ما عنديش. لو انا ما عنديش سنسور فبالتالي الماشين مش هتحس باي حاجه في اليونت، فهبدا اديله انترميتنت مانداتوري فنتيليشن من غير ما اشعر، وبالتالي هاخد المشاكل بتاعتي. طيب الاس اي ام في without directional support برضو المود ده زي ما المود ده اوبسوليتد، المود ده برضو اوبسوليتد عشان كميه الاسينكروني اللي بين السايكلز. اما الاس اي ام في ما زال فيرسس الاي سي ما زال برضو بنفس القوه بتاعته، وان كان طبعا انا عندي هنا ريفراكتوري بيريود بتحصل. بس المشكله في الاثنين موضوع التايم اوف انسبيريشن، وان كانت تصلح في بعض النيو جنريشن بتاعت الماشين ان هو بيعمل اند اوف انسبيريشن حسب الفلو زي ما هنشوف في البريشر بعد كده. طيب
البريشر سبورت مود ده عباره عن مود في الاول كان بيلت ان مع او يعني اون اس اي ام في، لكن هو برضه ممكن يستخدم ك سيبريت مود. ميزه المود ده ان هو يعتبر وكانه مود مثالي اقرب شيء للفسيولوجي. النيونيت بيبدا الانسبيريشن، انا بعمله سبورت او الماشين بتعمل سبورت لغايه ما توصل معاه لبي اي بي معين، وعند نهايه الاكسبيريشن بتسيب النيونيت هو اللي ينهي الاكسبيريشن. طيب بينهي الاكسبيريشن ازاي؟ عن طريق ان الماشين بتحس بحاجه اسمها الاكسبيريتوري فلو. لو انا قلت مثلا دي سايكل البريشر، وفي سايكل بتدل على الفلو بتبقى مثلا بشكل ما، ولنفرض ان هي دي السايكل. انا عندي في فلو بيبدا يزيد لغايه ما يوصل لبيك بيك انسبيريتوري فلو، بعد كده بيبدا الفلو يقل اثناء الاكسبيريشن او اثناء نفس الانسبيريشن يعني، وهنشرحهم ان شاء الله في الجرافيكس. الفلو ده بنسميه بيك انسبيريتوري فلو. طبعا يعني الرسومات دي مجرد تقريبيه. البيك انسبيريتوري فلو ده الماشين بتعرف ازاي ان البيشنت بدا يعمل اكسبيريشن. ان انا البيك انسبيريتوري فلو ده في الغالب بيوصل في حوالي في بدايه السايكل، بعد كده يبدا يقل مع ان السايكل بتنتهي خلاص، يعني عند قرب قبل الاكسبيريشن بشويه الفلو بيبدا يقل بسبب انه حصل بريشر ايكوليبريم، زي ما اخذنا في القانون في الاول، ان في البدايه بيبدا يتحرك الغاز او السائل من كونسنتريشن اعلى لكونسنتريشن اقل لغايه ما يحصل ايكوليبريم، فبالتالي كل ما يقل الكونسنتريشن جريدينت او البريشر جريدينت بيبدا يقل الفلو من مكان للتاني. فانا هنا اول ما الماشين بتعرف ازاي انه انهى الاكسبيريشن عن طريق انها بتحسب البيك فلو، وعند حد معين من البيك فلو ده لما يجي لي عند حد معين بتعرف ان اليونيت خلاص بدا اللنج تتملي وهو بيبدا اكسبيريشن، فبالتالي بيفتح الفالف علشان يعمل لي يبدا الاكسبيريشن. فده اسمه الاكسبيراتوري ثريشولد، وده بيتظبط بالبرسنتج من البيك انسبيراتوري فلو. يعني مثلا البيك انسبكتور مثلا كان 10، 10 اقول خلاص انا هنهي الانسبيريشن وهبدا اكسبيريشن عند 10% من الفلو. طيب هتقول لي مثلا خلاص هو الفلو لسه ما كملش، لا هو 10% او 25% حتى تكفي انه الطفل خلاص تايدال فوليوم يوصل قبل ما، لان معظم التايدال الفوليوم بيوصل في اثناء البيك انسبيريتوري فلو. فبالتالي ده بيتحسب بالبرسنتج عند 25% من البيك انسبيريتوري فلو لما يجي لي يعني بمقدار يوصل للربع فقط ببدا اكسبيريشن او 10%. طبعا الواضح ان هو ال 25 او ال 10 افضل لانه كده اللنج بتميلي، لا هو مش لازم لانه بعض السنسورز بتبقى ضعيفه انها تحسب اللو فلو، فبالتالي ممكن 25 20% في الاكسبيريتوري ثريشولد تكفي في ان البيشنت ينهي الانسبيريشن من غير ما يحصل ديكريس في التايدال فوليوم يعني سيجنفيكانت. فده البريشر سبورت. البريشر سبورت اليونيت بيبدا الانسبيريشن بديله سبورت بس اوصل للبي اي بي اللي انا عاوزه، وهو اللي بينهي الاكسبيريشن. بالتالي اليونيت هنا عامل كنترول على البريثنج، وده يعتبر مود مثالي جدا، ولكن مش مشاكله طبعا في البدايه ما كانش فيه باك اب، ولكن حاليا في باك اب مود لو البيشنت دخل في ابنيا. برضه مش بينفع مع نيونيت ما عندوش ورك بريثنج كويس، يعني بيشنت اصلا في ابنيا فالبريشر سبورت ما لهوش اي رول معاه، كده هيبدا هيرجع لباك اب فنتيليشن اللي هو الانترميتنت فنتيليشن فنتيليشن، او بيشنت فيه ويك ريسبيراتوري درايف نيونيت مثلا اقل من كيلو، فده مش هياخد يعني مش هيقدر يبذل تريجر كافي في كل نفس انه ياخد سبورت. فدي كده المودز تقريبا. باقي لنا بس المود هو اللي هو المود الاخير اللي هو السباب مود. طبعا السباب ده او السباب عباره عن ان انا بس كل اللي انا عاوزه ان انا بحافظ على مجرد فقط بس بيب. فانا بدي بيب فقط اللي هو مثلا نفترض في نفس المثال اللي هو 5، والنيونيت بيبدا يتنفس عادي خالص، ياخد هو النفس اللي هو عايزه. طيب في مشكله في البيب هنا، البيب ده كل وظيفته انه يفتح اللنج في اخر اكسبيريشن، لكن النيونيت هيبدا ياخد النفس اجينست اندوتراكيال تيوب ريزيستنس واجينست الهول سيستم ريزيستنس، فده هيعمل لي فاتيج للنيونيت وهيزود لي الورك اوف بريسنج. فبالتالي
السباب لوحده او البيب لوحده كمود لا يكفي. يعني النيونيت ده لو انا حطيته على سباب فقط هيزود لي روك بريثنج، وبالتالي ده هيبقى ايفورت على النيونيت وهيخليه يدخل في فاتيج. فبالتالي السباب لوحده كمود اوبسوليتد. لكن انا ممكن قبل ما، طبعا هو كان زمان بيستخدم كميننج مود، احط البيشنت على سباب من نص ساعه الى ساعه، ويعني كان نص ساعه فقط. لو هو كويس يتفصل. طبعا انا ممكن احطه نص ساعه بيتنفس اجينست انتراكيال تيوب فيري سمول مع فيها هاي ريزيستنس، هيتعب، اضطر كده ارجعه مره ثانيه. استخدموا نفس الكلام البريشر سبورت كاد اون مود على السباب، فاسمه سباب ويز بريشر سبورت. اذا السباب نفسه لوحده اللي هو continuous positive airway pressure، اللي هو مجرد بيب بس دايما شغال اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن، بيسموه continuous. وبوزيتيف airway pressure اللي هو ثابت دايما اثناء السايكل. فده المود ده لوحده اوبسوليتد، اضاف عليه بريشر سبورت. يعني لما اليونيت ياخد نفس، اخد نفس مقدار مثلا كذا، انا هضيف عليه سبورت علشان اوصله النفس ده، هيخليه يتغلب على الريزيستنس. يعني هو بيبقى مجرد سمول سبورت بس يخليه يتغلب على الريزيستنس بتاعت الانتركيال تيوب، عكس البريشر سبورت مود لوحده ان هو بيديله سبورت يخليه يوصل للفول تايدال فوليوم بتاعه. اذا النفس هنا في السباب يكون او السبورت بيكون فيري سمول. برضه بخلي النيونيت على سباب وذ بريشر سبورت لفتره مثلا من يعني حوالي 20 او 30 مينت، وبعد كده بفصله لو هو اموره كويسه. وحاليا طبعا الماشين ما بتكتبش اس ام بي، بعض الماشين الجديده مش بتكتبش سباب وذ بريشر سبورت، هو اي سباب بيكون فيه بريشر سبورت. احيانا بيكون مظبوط على زيرو، اخلي بالي فلازم ارفع عن الزيرو. نفس الفكره برضو الاس ام بي احيانا ما بيكونش مكتوب عليه اس ام بي وذ بريشر سبورت، بيكون اس ام بي فقط، ولكن هو معاه البريشر سبورت مكتوب. احيانا بيكون موجود على زيرو وانا اللي بزود. دي كده معظم المودز. والملحوظ ان احنا هناك استخدمنا البريشر سبورت او البريشر كنترول مودز. ليه؟ لانه ده الاشهر بالنسبه لنا، فدي كلها بريشر كنترول او بي سي مودز. ده المشهور بالنسبه لنا، او يعني ده اللي كان اسهل في الشرح. لكن حاليا المودز اوف فنتيليشن طبعا في اليونت اتغيرت شويه. انا عندي طبعا كل الماشينز عباره عن بوزيتيف بريشر فنتيليتور. بوزيتيف بريشر فنتيليتور. البوزيتيف بريشر فنتيليتور دي يا اما بتبقى بريشر كنترول زي ما احنا اخذناها، يعني انا بتحكم في البريشر، بتحكم في البي اي بي يعني. والبي اي بي ده بيديني تايدال فوليوم بمقدار معين. في البدايه كان في اليونيت كل اليونيتس بتعتمد على البريشر كنترول، بسبب ان البريشر هو كان مشكلته في انه بيعمل لي بارو تروما واير ليك. فكان الخوف من البريشر. طبعا مع الدراسات وتطور الدراسات لقوا انه التايدال فوليوم لو زياده برضه بيعمل لي فوليو تروما. طيب الفوليو تروما دي بتيجي بصوره ان الالفيولاي بتبقى ديستندد اكتر من اللازم، بتضيع الاستيك ريكويل، وبتعمل لانج انجري، وبتدخل النيوت في برونكو بالمونري ديسبليزيا. فبداوا يفكروا في المودز اللي هو الفوليوم كنترول مودز. طبعا الكلام ده من سنين، يعني من سنوات، اكتر من 10 سنوات بدا يدخلوا الفوليوم كنترول مودز في النيونيت. طيب الفوليوم كنترول ده، هل انا يعني الماشين بتدخل فوليوم؟ لا، الماشين كده كده بوزيتيف بريشر فنتيليشن، لكنها بتدخل ايه؟ بتدخلي بريشر يديني تايدال فوليوم انا عامل له سيتنج على الفنتليتور. يعني انا مثلا خلاص انا عايز الماشين دي بتديني، انا عايز تايدال فوليوم بمقدار 5 مللي بير كيجي، والنيونيت ده مثلا 2 كيلو، فاذا انا كده عايز 10 مللي في السايكل الواحده. فخلاص بقول للماشين تدي 10، يعني تدي لي فوليوم بمقدار 10 مللي في السايكل، وتستخدم البريشر اللي هي عاوزاه. يعني لو البريشر ده مثلا كان مقدار 20، يحقق لي التايدال فوليوم اللي عايزه، كده تمام. لو هو وصل ب 10 تمام. لكن المشكله لو انا طبعا مثلا ماشين عايزه بريشر 40، هل انا هسمح ليها ان تديني بريشر 40؟ لا، انا بحط لها ماكسيمم بريشر، وهو في الغالب بيبقى 30. لو هي تخطط ال 30 دي هتديني الارم تقول لي انا مش قادر اوصل للتايدال فوليوم. ساعتها اشوف لو هل في تيوب مثلا فيها سكريشن او عشان كده مش عايز تحقق تايدال فوليوم. الفكره احنا شرحنا بس المودز في البدايه علشان نفهم معناها. بعد كده ان شاء الله لما نتكلم في الجرافيكس هنعرف الفرق بين الفوليوم كنترول مود وبين البريشر كنترول مود. وحاليا الفوليوم كنترول هو السوبيريور طبعا على البريشر كنترول مود حتى في النيونيت، بل انه طبعا
ريسنتلي بعض الناس طبعا بتستخدم هاي فريكوانسي فنتيليشن كانيشال مود، ولكن طبعا ما فيش يعني ترايلز قويه او يعني فرق بينه وبين الفوليوم كنترول كبدايه، لكن حسب كل مكان والبروتوكول بتاعه. فالفوليوم كنترول هو الاساس، لكن مشكلتنا برضو ان احنا لازم يكون عندنا سنسور في السنسور كويس يحس لي بالتايدال فوليوم علشان اتحكم في المود ده. وطبعا المود ده بيسهل عليا انه كل ما اللنج بتتحسن او الكومبلاينس بتاعي بيتحسن بيحصل ايه؟ بيحصل انه البريشر بتاعي بيقل. خلاص انا كنت بدي بريشر بمقدار مثلا واحد كان بيديني واحد، لما كنت بدي بريشر بمقدار واحد اصبح يديني اثنين، فكده انا هنزل بالبريشر طالما علشان ادي نفس التايدال فوليوم، فده يعتبر من اوتو ويننج مودز. خلاص الفوليوم كنترول ده يعتبر كانه ويننج مود. اما بقيه المودز لو احنا هنتكلم عن الويننج هنتكلم عليهم حاليا كده في عجاله، ناخد ريكاب ونتكلم كل مود بنعمل له ويننج ازاي. كده تقريبا المحاضره خلصت، بس ناخد كويك يعني ريكاب على المحاضره. احنا كده اخدنا يعني عشان بس نعمل كده ريكاب للموضوع. الاف اي 2 اتفقنا ان هو اف اي 2 طبعا عندي مشاكل فيه بالنسبه لنا لو انا استخدمت اف اي 2 اكتر من لازم، ده بيعمل لي اكسجين توكسيسيتي، فهو من اسهل بارامتر، وان كان واسهل بارامتر في المونيتورنج يعني. البي اي بي انا بدي البي اي بي المطلوب للتايدال فوليوم المناسب اللي انا عايزه، اللي هو حوالي 5 مللي بر كي جي او 4 ل 6 مللي بر كي جي. في البيب برضو انا بحط البيب يعني علشان اعمل ريكروتمنت او اسيب اللنج مفتوحه في اخر اكسبيريشن، وهنتكلم عن الريكروتمنت ان شاء الله المحاضرات الجايه. في التايم في الريت انا بدي تايم اوف اكسبيريشن، ده الاهم بالنسبه لي، الى تايم اوف اكسبيريشن، وده اللي بيديني اي اي ريشيو، وبالتالي كل سايكل بتديني فريكوانسي اللي هو الريت بتاعنا. طيب ناخد كده بس الفرق بين كل مود والتاني. احنا اتكلمنا الفنتليتور مودز اللي هو الاي ام في الانترميتد مانوفر فنتيليشن. مفيش اصلا انسبيراتور تريجر، مفيش تريجر في عند اليونيت. كل برضه مفيش اسيستنت لاي بريست لان هو اصلا مش بيحس باليونيت. الفنتليتور ريت فيكسد، انسبيراتور تايم فيكسد، والبي اي بي نفس الفكره برضه. طيب الاس اي ام في في انسبيراتور تريجر، مفيش اسيست، يعني لو البيشنت اخذ نفس بين الانفاس بتاعت الاس اي ام في مش هيبقى سبورتد، ده الاس اي ام في ويزاوت بريشر سبورت. الفنتليتور ريت برضه فيكسد، انا اللي بظبطه، لكن النيوت لو اخذ في النص انا مش هحس بيه، ده الاس اي ام في ويزاوت بريشر سبورت. الانسبيراتوري تايم برضه فيكسد، ودي مشكله لانه لو ان انا ظابطه برضه في الانسبيراتوري تايم اطول من اللازم، اليونيت عايز يعمل اكسهيليشن وانا مديله انسبيريشن فهيحصل فايتنج. البي اي بي برضه نفس الفكره ثابت، فبالتالي لو اليونيت اتحسن انا كده ممكن اعرضه الاكسسيف تايدال فوليوم، وبالتالي اعرضه الفوليوتروم. الاي سي طبعا هو الانسبيراتوري تيجر موجود، اسيست اوف ايتش بريس موجود. هنا الاسيست لو انا حطيت بريشر سبورت في الاس اي ام في هيبقى اسيست لبعض البريث ومانداتوري في البريث الثاني. الفنتليتور ريت فاريبل حسب ما ياخد اليونيت. اليونيت اخذ 50 نفس خلاص انا هساعده في 50، اخذ 60، اخذ 70، لكن مشكلتي ان الريسبيراتوري ريت فيكسد، فلو اللي هو التايم اوف ريسبيريشن فيكسد، فبالتالي لو انا عندي ريت عالي اكسسيف ريت، يعني النيل بياخد احيانا عند التوصيل بياخد 80 نفس او 90، ده بيخلي لو انا عامل انسبيريشن تايم طويل ده ممكن يعمل لي ريفيرسد اي ريشيو، يعني ادي انسبيريشن اكتر من اكسبيريشن، وبالتالي ما فيش فرصه ان يونيت تطلع الاكسبيريشن، ممكن يدخل في يعني اكوميليشن للاير وجاز ترابنج ويحصل لي ليك. طبعا برضو البي اي بي فيكسد. البريشر سبورت فنتيليشن الانسبيريتور تيجر موجود، اسيست اوف ايتش بريس موجود. الفنتليتور ريت بيعتمد برضو على النيونيت كل ما ياخد نفس، ولكن مشكلتنا طبعا هنا لازم النيونيت بيكون بياخد يعني ريلايبل ورك بريثنج، ما ينفعش طبعا في الفيري لو بيرث ريت او في الفريكوينت ابنيا. الانسبيراتور تايم فاريبل على حسب الاند اوف اكسبيريشن او الاكسبيراتوري ثريشولد. احنا قلنا بنوصل لبيك فلو، اول ما الفلو ده يبدا يقل معناها النيونيت خلاص داخل على اخر اكسبيريشن. 25% من البيك انسبيراتوري فلو ده يكفي ان انا اعمل تريجرنج وانهي الانسبيريشن، وبالتالي ابدا الاكسبيريشن. طبعا دي كانت اسبيراتوري بريشر يكون فيكسد. طيب نفترض ان انا عملت فوليوم جارانتي. الفوليوم جارانتي ده ممكن يتضاف على بعض المودز الثانيه، اي مود منهم ممكن يتضاف عليه، بس كده هيغير سيرتن بارامتر. لكن هنا لو اخذنا بريشر سبورت فنتيليشن وذ فوليوم جارانتي هيبقى الانسبيراتوري تريجرنج برضه موجود، اسيست اوف ايتش بريس، تمام.
الفنتليتور ريت على حسب ما اليونت ياخد. والفنتليتور ريت طبعا فاريبل على حسب ما اليونت زي ما قلنا بياخد. انسبيراتوري تايم فاريبل على حسب الاكسبيراتوري ثريشولد. والبيك انسبيراتوري بريشر برضه هنا فاريبل، ولكن فاريبل بالنسبه للتايدال فوليوم. يعني انا حققت تايدال فوليوم معين، خلاص انا بنهي الانسبيريشن، وبنهي البريشر بتاعي، وصلت ليه خلاص. مثلا وصلت ب 15، مش لازم اوصل لل 20 بي اي بي. اول ما اوصل للتايدال فوليوم خلاص بان. طبعا يبدو ان ده المود المثالي طبعا، وده اوتو ويننج مود، يعني بحس كل ما النيونيت او اللانج كوملاينس بتحسن، الماشين بتقلل البريشر اللي بتديه للنيونيت. ولكن دي عايزه سنسور كويس. سنسور كويس، وانا اخلي بالي طبعا مع السكشن والكلام ده، أنا ممكن البريشر يزيد وتبدا الماشين تديني الارم ان هي عايزه بريشر اعلى، فبالتالي انتبه للنيونيت واعمل سكشن ساعتها، او اشوف احل المشكله اللي مع النيونيت. طيب هو المفروض ان شاء الله كده المحاضره القادمه يعني ان شاء الله تكون الانترودكشن تو ديزيز سبيسيفيك استراتيجيز. ساعتها هنتكلم طبعا عن في البدايه في الغالب هنتكلم عن البارينكيمالانج ديزيز او انواع الديزيز وتقسيمتهم، ومين فيهم اللي بيعتمد اكتر على الكومبلاينس واكتر على الريزيستنس. ويعني على حسب الوقت ممكن نبدا في الار دي اس، نبدا في الار دي اس، وبعد كده ناخد السباب او على حسب اللي هنشوف ان شاء الله يعني. طيب ارجو بس ان يكون الباوربوينت كان شغال. يعني كده انا خلصت المحاضره، احنا كده اخدنا الفنتليتور بتشتغل ازاي عشان ابقى فاهم بس المودز. اخدنا بناء على الفنتليتور بتشتغل ازاي. طبعا هي دي كده ميكانيكال بريث، فبالتالي هي عباره عن ماشين. فلو حصل اي مشكله طبعا في الماشين، او حصل اي مشكله في النيونيت، لازم افحص النيونيت الاول واشوف الماشين، لان الماشين دي ما يعني شفت في مشكله، حصل اي حاجه لازم ارجع، لان دي ماشين مش هي اللي بتتحكم، لا انا بتحكم او انا بعمل كنترول عليها. بعد كده اخذنا طبعا بعد الفنتليتور مود اخذنا الريكاب وازاي كل مود ممكن يعني نستخدمه. طبعا ممكن يحصل ويننج على سواء على على الاي سي مود، بحيث انه الريت بيقل كل ما اليونت يتحسن، او على اس اي ام في ان انا بقلل البريشر سبورت، والريت برضه بتاع اليونت بيقل. الاثنين طبعا في الترايلز ايكوال يعتبر، ما زال يعني الاثنين موجودين. حاليا طبعا الموجود هو او الافضل في اليونت هو الفوليوم كنترول فنتيليشن، هو المفروض انه ياخد الدور في موضوع الاوتو ويننج يعني. ان شاء الله المرات الجايه نبدا ناخد الديزيز سبيسيفيك استراتيجيز او السباب على حسب هنشوف ان شاء الله. ولو في اي سؤال من حضراتكم يعني ممكن حد يسال او يقول لي ان الصوت كان واضح او اي حاجه يعني. انا كده خلصت، لو في اي سؤال انتظر حضراتكم. طيب تمام، شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.